اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل. إنا هديناه السبيل. إما شاكرا وإما كفورا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. إن الأبرار يشربون. إن الأبرار يشربون. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. صل على محمد وآل محمد. عينا يشرب بها عباد الله. إن الأبرار يشربون من كأس
يوفون بالنذر يوفون بالنذر عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا يوفون بالنذر يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا ويطعمون الطعام ويطعمون الطعام ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما صل على محمد وآل محمد. ويطعمون الطعام ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله إنما نطعمكم لوجه الله إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم يا أيتها النفس المطمئنة الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي
يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك